هلا حبايبي، مرحبا، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ مرتاحين ان شاء الله؟ حبايب قلبي، اليوم راح اسوي لكم هاي الدولمة العراقية، والكل العراقيات يحبنها، ماكو واحد ما يحبها. الدولمة البسيطة والحلوة والسهلة. ايه واحد هميمي اليومية، هذا اسوي ذاك اسوي، مدينة. إيه راح اسوي دولمة بالسلق والبصل. هسه خبطت المواد كليتها وحطيت الماجي حبايبي شباك قلبي، وهسه حطيت المعجون وياها، كل المواد ما خليت شي ما حطيته وياها، وراح العبسهن وحطيت فوقاها هم زيت. شوفوا شلون صارت تخبل. يعني يا تلتزمون، وحتى اذا ما عندكم لحم اسويها بدون لحم بسويها. حبايب قلبي شباك قلبي، وهاي قاعدة تلفها حفيدتي حبيبتي، لأن أبدا أعلمها على الطبخ، خاف الإنسان باكر عقبها تجي قسم لازم تتعلم، خو ما تروح له عمية وشي ما تعرف. حبايبي شباك قلبي انتو، بس والله الطعم اللي تركبه وتسويه كلش طيب، يعني التركيب مالها الطبخ يجنن. حبايبي ان شاء الله ما تنسونا باللايك والمشاركة حبايب قلبي، وطابر قناتنا اول مرة ان شاء الله تعجبه وتسوي لنا اللايك ويشارك، وحط له وردة هم قابلين عمي، ولو هي ما تتعب هي تشوكها بصبعك وكلها روح. حبايبي شباك قلبي انتو، بس هاي تسوي البصل وبعدين راح تسوي وراها السلق، والحمد لله والشكر على كل حال حبايب قلبي. هسه حبايبي هاي لفيناها وكملناها، حطينا عصير الطماطة عليها، لا تحطون هواية، يعني فد نص استك، لأن هو المواد كلها يذب مي، ما يحتاج واحد يذب. وإن شاء الله تعجبكم يا رب، ولا تنسونا حبايبي بلايكاتكم ومشاركة. هسه شوفوها شلون طيبة، ويا ريتكم يمي والله، يعني الطعم من الريحة لا أقول لكم عليها، كل يمي وش تسمعوها وتشوفوها وتشتموها. حبيبتي بنيتي سوتها، واللي خاطرها تسوي لها لايك ومشاركة حتى تشجعوها، لأن هاي من بعدي قناتي تصير إلها. لا تنسونا باللايك. مع السلامة، ورحم الله والديكم، والله يوفقكم، مكانكم فارق، الله وياكم.